برألول السيد سلامة قد قدم تقرير بشأن العمل مع الأطراف الليبية، وهو قد عمل على خارطة الطريق الذي تم التأكيد عليه خلال جمعية العمل للأمم المتحدة، والإنجاز الكبير تم إنجازه تم القيام به خلال الشهر الأخير. فطبعا هذا اللقاء اليوم لقاء تاريخي، لأن ذلك جزء من العملية السياسية التي تم التحضير لها خلال عدد كبير من الأطراف المشاركة والمعنية، وتم مرافقة ذلك من المجتمع الدولي برمته الذي طبعا يحلل الأوضاع. فنحن جميعا نشاطر نفس الشعور بالمسؤولية والضرورة والمشاركة في التوصل إلى الحل السياسي في الدولة الليبية. فللمرة الأولى تحت هذا الإطار مثل هذا اللقاء تم عقدها مع جميع المسؤولين والأطراف المعنية الليبية. فهذه مرحلة مهمة بالنسبة للمصالحة الليبية. السيد سراج وهو رئيس وزراء في حكومة الوفاق الوطني، بالإضافة السيد خالد مشري وهو رئيس المجلس الأعلى، وأيضا خليفة حفتر وهو قائد الجيش الوطني الليبي، جميعهم حاضرون بالإضافة إلى الوفود الليبية الأخرى، وهم يمثلون كل المجتمع الليبي. فللمرة الأولى فتحت هذا الإطار جميع هؤلاء المسؤولين والأطراف قد عقدوا لقاء وقد قبلوا العمل مشتركا سويا، وقد تبنوا هذا البيان المشترك. فهذه مرحلة جوهرية ومهمة وكبيرة، وأصبحت ممكنة وأيضا تسمح بمواصلة العمل. وللمرة الأولى تحت حضورهم نحن قد اجتمعنا مع مختلف أعضاء المجتمع الدولي تحت رعاية الأمم المتحدة، وهم طبعا يجب أن يعرفوا ما يجري في ليبيا، وأيضا بحضور ممثلي الدول المجاورة والدول الإفريقية والشرق الأوسطية والأوروبية والمنظمات الإقليمية، وعدد من الأعضاء كامل العضوية في مجلس الأمن. فجميع تلك الدول كانت تعمل وتحاول خلال الأشهر الأخيرة التوصل إلى الحل والعمل على خارطة الطريق عن طريق التوصل إلى حل الخلافات، وجميعهم قد قبلوا ضرورة العمل المشترك للتوصل إلى اتفاقية ودعم هذا العمل الذي يقوم به الليبيون للمشاركة حول هذه الخريطة للطريق وهذا البيان المشترك. فللمرة الأولى، وهذا إنجاز كبير، فأنا أريد أن أرحب بجودة العمل الذي تم إنجازها مع جميع المسؤولين في روحية العلاقات الجيدة التي قد أسسناها في الأشهر والأسابيع الماضية. فهذا العمل مهم وضروري بالنسبة لليبيا قبل كل شيء، فإن الشعب الليبي يسعى وينوي بحل الاستقرار والأمان والقدرة على التعبير عن موقفه الحقيقي. فعادة نحن يمكن أن نتبادل بهذه السيادة، وأنا أعتقد أننا يجب أن نعترف بأهمية قرار الشعب الليبي والعمل الذي نواصله للتوصل إلى هذه النتيجة. فطبعا هذه الموضوع في غاية الأهمية لكل الإقليم وكل المنطقة، فشارك في ذلك كل من الاتحاد الإفريقي والجامعة العربية. فاليوم الأوضاع في ليبيا تشكل مسألة في مجال الأمن والاستقرار، وأيضا هذه المسألة تمس جميع تلك الدول المحيطة مع النتائج السلبية في كل منطقة الساحل الإفريقي، وأيضا في مختلف بلدان إفريقيا والشرق الأوسط. وعن طريق المشاركة بغية التوصل إلى القرار والحل الذي سيكون شاملا. نحن نرى هذه الأهمية لإحلال الاستقرار في كل المنطقة، وطبعا هذا يمس القارة الأوروبية أيضا، لأن عددا كبيرا من دول الاتحاد الأوروبي قد شاهدت النتائج، ومن بينها إيطاليا التي كانت تعيش في السنوات الأخيرة تحت أزمة الهجرة غير القانونية. ونحن أريد أن أرحب بالمشاركة الإيطالية في هذه العملية، في هذا العمل الذي تم إنجازه
لأنها هي الدولة التي شهدت وعاشت نتائج سلبية لهذه الأزمة. فشكرا لإيطاليا على هذه المشاركة في الحل السوي. فإن المفاوضات التي تم عقدها اليوم قد أظهرت الاستعداد للمشاركة وللعمل، وأيضا التوافق حول ضرورة جمع الجهود من قبل المنظمات والأطراف المعنية الحفاظ على الدولة الليبية الموحدة في إطار العمليات الاندماجية والتوصل إلى العمليات الانتخابية. وقبل كل شيء مع هذا القرار الذي قد اتخذناه اليوم، نحن يجب أن نعطي جدول الأعمال فحتى 10 من سبتمبر، وهذا سيكون موعدا مهما للليبيين. سوف يكون هناك إصلاحات دستورية على الأرض، ولكي يكون الشعب الليبي قادرا على التقرير بشأن موعد الانتخابات. فحتى 10 من سبتمبر سوف يكون هناك عمل لتأسيس الظروف المواتية لإجراء الانتخابات وأيضا الإصلاحات الدستورية. فيدور الحديث عن 3 رؤساء وأيضا المارشال الجنرال حفتر، والعمل المشترك من بينهم قد سمح بإنجاز هذا العمل، طبعا بأن كل منهم كان بإمكانه مقاطعة هذه العملية. فحتى 10 من سبتمبر عام 2018 الانتخابات الرئاسية والتشريعية يمكن تحديد موعدها، وعلى اعتمادا على هذه العملية سوف يتسنى للشعب الليبي التقرير بقراره بشأن هذه الانتخابات. فهذا مكون مهم وغير مسبوق ومنتظر من قبل الشعب الليبي طوال الكثير من الوقت. والمبعوث سلامة قد أنجز العمل الشاق، وهو قد أظهر النوايا الصريحة للشعب الليبي بالتقرير بتلك المواعيد للانتخابات. والاتفاقية التي تم التوصل إليها اليوم طبعا سوف تصب في مصلحة الليبيين. فقبل أن أقدم الكلمة للسيد سلامة والسيد سراج، أنا أريد أن أقول أيضا أن حضور 20 دولة في المنطقة بالإضافة إلى أعضاء الأمم المتحدة، كل ذلك يشكل هذه النية الحقيقية للمجتمع الدولي، وأيضا المشاركة غير المسبوقة والفريدة من نوعها. وطبعا نحن كنا نعمل على هذا المشروع، نحن جميعا متعهدون بدعم الالتزامات الجماعية في هذا الإطار. وأنا أعتبر هذه المرحلة جوهرية، وأريد أن أشكر العمل الذي تم إنجازه من قبل السيد غسان سلامة، وهو المبعوث الأممي الخاص إلى ليبيا. وأيضا أريد أن أشكر السيد سراج، فهو منذ البداية قد أخذ على عاتقه الالتزامات بشأن الحوار الشامل، وقد مكن من وقوع هذا الحوار. والآن لدينا التزامات واضحة ولدينا جدول زمني، فتم تبني هذا الجدول بشكل رسمي من قبل الأطراف المعنية، وتم دعمه من قبل المجتمع الدولي. فلدينا وقت للعمل بغية مصلحة الشعب الليبي. فأنا أريد أن أشكركم وأقدم لكم الكلمة السيد رئيس الوزراء. شكرا السيد الرئيس. أود بداية أن أشيد بالدور الفرنسي البناء وما أبداه فخامة الرئيس ماكرون من اهتمام بالغ لتحقيق الاستقرار في ليبيا، لأن وجود الأطراف السياسية الأساسية في اجتماع اليوم هو في حد ذاته خطوة إيجابية. لقد أعلن الجميع بصيغ مختلفة الموافقة على إجراء انتخابات برلمانية ورئاسية، وحدد موعد 10 ديسمبر المقبل. وخيار الانتخابات هو ما طلبنا به أو ما طالبنا به وطرحناه منذ قرابة العام، ويسعدنا استجابة الجميع وإن جاءت متأخرة. وأؤكد على ضرورة وجود قاعدة دستورية متينة
لإجراء هذه الانتخابات، وأن يعمل الجميع فعلا لا قولا على توفير متطلبات نجاحها. وأبرز هذه المتطلبات قيام مجلس النواب والدولة بالإيفاء باستحقاقاتهما وإعداد القوانين اللازمة، منهم قانون الانتخابات. لقد دعوت خلال اجتماع اليوم بوقف الاقتتال في كافة أنحاء البلاد وكفانا ما نزف من دماء، وعلى الجميع وعلى الجميع الالتئام للحوار ووقف التصعيد العسكري في مدينة درنا الذي يهدد حياة وأمن المواطنين، ونأمل أن يتم التوصل إلى صيغة وطريقة لفتح ممرات آمنة وإيصال الخدمات والاحتياجات الأساسية للسكان. لقد أكدت وأؤكد رفضنا للإرهاب والتطرف بكافة صوره وأشكاله ومسمياته. إننا نرى أن أي اتفاق بين الأطراف الليبية لن ينجح إذا ما تواصل التدخل السلبي في بلادنا من قبل بعض الدول، كما يجب أن يتوحد الموقف تجاه ليبيا إقليميا ودوليا، وأن يتخذ المجتمع الدولي موقفا حازما تجاه من يحاول عرقلة المسار الديمقراطي. نكرر دعوة لكل الأطراف التي حضرت اجتماع اليوم أن تلتزم بما تم الاتفاق عليه والعمل معا لإنجاحه، متمنيا أن يكون لقاءنا القادم في ليبيا ونحدد مسارنا ومستقبلنا بأنفسنا وفقا لإرادة الشعب. نحب نأكد على نقطة بالفعل، يعني كنا حريصين في اجتماع اليوم أن في يكون إطار دستوري للانتخابات القادمة بالإضافة إلى قانون الانتخابات. كان في حديث هذا الإطار الدستوري كان هل هو الاستفتاء على الدستور القائد على مشروع الدستور اللي تم تقديمه على لمجلس النواب، أم تعديل اعلان دستوري، أم استخراج فقرات الخاصة بالانتخابات من الدستور القائم. في عدة الحقيقة خيارات سيتم تدارسها، ونأمل أن هي قبل يوم 16 سبتمبر كما تم الاتفاق نحدد هذه القاعدة الدستورية حتى نستطيع أن نمضي قدما في الاستحقاق الانتخابي يوم 10 ديسمبر. النقطة الأولى تم الاتفاق على توحيد المؤسسة العسكرية والاستمرار في مسار اللي قاعد حاليا موجود بالقاهرة. طبعا لما نتحدث على مؤسسة عسكرية نتحدث على مؤسسة عسكرية أمنية تحت قيادة سياسية مدنية. مهمة جدا النقطة هذه أن احنا نتفق عليها، لأن هذا هو خيار الليبيين. مرة أخرى أشكر رئيس ماكرون وأشكر أخي دكتور غسان سلامة على جهودهم، ونأمل أن نوفق جميعا في مسعانا. شكرا. Merci, Président. Le représentant spécial. Monsieur le Président, merci beaucoup. Je serai bref. Je voulais simplement dire que sans le volontarisme, l'obstination, voire même l'entêtement de Monsieur le Président, cette réunion aurait eu beaucoup de difficultés à se tenir. Quand on connaît les arguties juridiques sans fin, لهذا الوضع فنحن نحتاج إلى الإرادة القوية للقدرة على عقد هذه الجلسة. فهذا لقاء تاريخي لعدد من الأسباب. فقبل كل شيء مرة جديدة نحن لا نحاول تبديل آرائنا بآراء الليبيين، فإن الليبيين اليوم حاضرون في هذا اللقاء، فكل العالم يجب أن يتفق على ما سوف يقرره الشعب الليبي، ويجب الاعتراف بهذه الإرادة. فاليوم السيد الرئيس قد قال إن هناك اعترافا مشتركا بمصالح الشعب الليبي، ونحن قد اعترفنا بذلك في إطار هذا اللقاء الفريد من نوعه، وبمشاركة المسؤولين الليبيين الذين اجتمعوا هنا. فطبعا يجب أن نخرج من تلك العقبات القانونية والبيروقراطية، وأيضا يجب أن نعتمد على مصلحة الشعب الليبي في قائمة الأولويات. وهذه المصالح يجب أن تفوق على جميع الصعوبات التي تقع في طريقنا، لأن ذلك يتعلق فقط بمصلحة الشعب الليبي. وأما حدث اليوم أريد أن أضيف شيئا مهما أيضا، وهو أن الليبيين قد عانوا بما فيه الكفاية
وقد شاهدنا الكثير من المبادرات بمشاركة عدد من الأطراف وأيضا تحت رعاية الأمم المتحدة. فإن ما مكن من وقوع هذا اللقاء هو أن المنظمات الإقليمية الكبيرة مثل الاتحاد الإفريقي والاتحاد الأوروبي والجامعة العربية وأيضا زعماء للدول المجاورة لليبيا والمسؤولين من الدول المعنية في الحل والسلام في ليبيا قد اعتمدوا نفس الحوار ونفس الخطاب، وقد أخذت على عاتقها جميع الالتزامات، وقد حضروا إلى هذا اللقاء للتوصل إلى اتفاقية بين الليبيين. وطبعا أنا واثق من أن هذه اللحظات سوف يتم نصبها في التاريخ. ونيابة عن الأمين العام للأمم المتحدة الذي لم يتمكن من حضور هذا اللقاء للأسف الشديد، ونحن لا يجب أن ننسى أن الأمين العام قد حضر إلى اللقاء في مالي حيث قتل أخيرا المقاتلون من القوات لحفظ السلام. ولكن فوق كل هذا نحن نعتبر هذه اللحظات مهمة للغاية بالنسبة للليبيين. وطبعا معكم السيد الرئيس. شكرا لكم السيد المبعوث الخاص. والآن سوف نجيب عن أسئلتكم. Vincent Huge, l'Express. Bonjour messieurs. مرحبا بكم. Qu'adviendra-t-il dans l'hypothèse وفيما يتعلق بالافتراض حول أن هذا التوافق سوف يتم تنفيذه حتى سبتمبر؟ كيف سوف يتم توزيع الصلاحيات بين مختلف الأطراف؟ فإن الوثيقة التي تم التوصل إليها اليوم ولم يتم توقيعها من قبل بشكل رسمي من قبل الأطراف الليبية، فلماذا؟ لأي سبب؟ فأنا سوف أبدأ في الإجابة. فأنا قد بدأت سوف أبدأ بالسؤال الثاني. لم يكن هناك توقيع رسمي لسببين. أولا الأطراف المشاركة وهناك الكثير منها هنا le sol libyen, mais ont obtenu en tout cas un mandat de l'approuver officiellement. لم يحصلوا على الانتداب الرسمي للتوقيع على هذه الاتفاقية، هذه الوثيقة. فأولا la deuxième raison qui est encore plus fondamentale هم قد فضلوا تحليل هذه الوثيقة. وطبعا لديكم اليوم رؤساء المنظمات وبعض تلك المنظمات لا تعترف ببعضها بعضا. وخلال المؤتمر الصحفي بعض المنظمات لا تعترف بوجود المؤسسات الأخرى، فطبعا هذا يمثل صعوبة كبيرة بالنسبة للليبيين، ونحن نعترف بوجود هذه القضية. ولكن في هذا الإطار كما يبدو يمكن أن نحصل على اتفاقية يجب على الجميع توقيعها بعد المفاوضات. فإن الجميع اليوم قد حضروا لهذا اللقاء ونحن بدأنا هذه المفاوضات المهمة. وفيما يتعلق بشرعية جميع الأطراف فإن البيان الدستوري بشأن الدولة الليبية كل ذلك يحدد الصلاحيات وتوزيع تلك الصلاحيات من بين الأطراف. فيجب القول إنه في حال لم يتم العمل على دستور جديد سوف نقع في مشكلة قانونية. فطبعا الجميع قد اتفقوا على ضرورة إجراء الانتخابات، ورغم أن هناك خلافات بشأن التعديلات الدستورية والإصلاحات الدستورية نحن نتفق على ضرورة الانتخابات. فإذا لم نحدد الموعد الملموس سوف نرى وضعنا حيث الجميع سوف يضع العقبات أمام الانتخابات. فكان من المهم جدا تحديد هذا الموعد الزمني وينص عليه الوثيقة التي تم تبنيها اليوم. فهناك خياران، إما أن ننفذ مشروع الدستور الجديد الذي هو موجود والذي أيضا يجب أن يكون موضع الاستفتاء،
الشعبي. On arrive à faire cette procédure législative puis référendaire d'ici au 16 septembre. فطبعا défendu par certains. حتى 16 من سبتمبر سوف ننفذ هذا الاستفتاء وفقا للوثيقة، وهذا خيار ممكن وطبعا صعب ومعقد برأيي، ولكننا يجب أن نعطي بعض الوقت لإنجاز هذه العملية المهمة. وطبعا أنا لا أتوقع بأن يتم تنفيذ جميع الأمور والقضايا حتى هذا الموعد 16 من سبتمبر، ولكن الجميع السيد حفتر وثلاثة رؤساء قد اتفقوا على أنه في حال لم يتم تنفيذ الإصلاحات الدستورية، فعلى أساس البيان الدستوري يمكن أن ندع الأساس الذي سوف يسمح لنا بإجراء الانتخابات. وطبعا من المهم أن نرى الالتزامات من قبل السيد غسان السلامة الذي أخذ بحسبان مهمته، فهو سوف يضمن هذه الضمانات والالتزامات. فإما أن يكون هناك دستور مدعوم من قبل الشعب والشعب والبرلمان، إما أن سوف تجري هناك انتخابات وسوف يعترف الجميع بضرورة تلك العمليات الديمقراطية التي سوف تسمح بإجراء الانتخابات. وأنا إذا أنتم متفقون على ذلك؟ السيد الرئيس، ما هي الضمانات اليوم؟ فنريد أن نطرح هذا السؤال، ما هي الضمانات بشأن أن الدول الأخرى لن تتدخل في الشؤون الليبية لتخريب هذه الاتفاقية، وأيضا فيما يتعلق بشؤون الأمنية؟ وهناك الكثير من الميليشيات التي طبعا ليست موجودة اليوم خلال هذا اللقاء، وهي يمكن أن تضع العقبات أمام تنفيذ هذا البيان. وهل لديكم أي خوف بشأن أن تلك الميليشيات يمكن أن تغلق هذه العملية؟ بالفعل هناك كثير من التحديات اللي تواجه تنفيذ هذا الاستحقاق الانتخابي. هناك وضع أمني، هناك وضع انقسام سياسي، هناك تدخلات خارجية، هناك أوضاع اقتصادية، كثير من التحديات اللي حنواجهها. لكن نحن نراهن على وطنية الأطراف الليبية اللي تعهدت اليوم بهذا الخيار، وبالتالي يجب أن نحن نتكاتف أو تتكاتف جهودنا بحيث كيف أن الفترة المتبقية لحد الانتخابات نتعاون فيها ونهيئ الأجواء أمنيا وغير أمنيا بحيث أن نسمح بهذه الإجراء الانتخابات هذه. لا أحد يقول أن ما فيش تحديات، موجودة تحديات حاليا وممكن حتى تزيد التحديات هذه أمامنا. من شهر فات كان في تفجير للمفوضية حادث إرهابي، قد نجد أعداء المسار الديمقراطي مازال يتمادوا في تحديهم وفي محاولاتهم، لكن هذا هو الرهان على القوة الوطنية داخل ليبيا في أن نحن ننفذ هذا الاستحقاق. شكرا. كلمة أخرى بشأن هذا السؤال. طبعا هناك الكثير من عوامل عدم الاستقرار من الدول الأجنبية، وأيضا هناك مشكلة الميليشيات. فأنا أريد أن ألاحظ قبل كل شيء أن التقدم الذي تم إنجازه يكمن في أننا جميعا ملتزمون. وفي أبيجان في العام الماضي خلال قمة الاتحاد الإفريقي نحن اتفقنا على ضرورة مكافحة مهربي البشر، وأيضا الكثير من زملائكم أيضا قد أولوا الاهتمام إلى قضية حقوق الإنسان في ليبيا، ولكننا شهدنا التقدم من طرف الاتحاد الإفريقي وأيضا تحت مراقبة الأمم المتحدة، وأيضا بتمويل من عدد من الدول الأجنبية والدول الإفريقية والدول الأوروبية، وكل ذلك قد سمح بعشرات الآلاف من المهاجرين الإفريقيين
للعودة إلى أوطانهم أو إلى تعزيز الظروف المواتية لعيشهم في الدول الأجنبية. ونتيجة لهذه المفاوضات نحن قد بدأنا المعركة ضد المهربين للبشر، وهذا أيضا أمر يؤثر بشكل سلبي على الأوضاع في ليبيا. ولدينا نتائج ملموسة. فعلى سبيل المثال نحن دمرنا عددا من قنوات تهريب الناس التي هي كانت ترتبط بالميليشيات المسلحة في ليبيا. فهذا عمل مهم للتأمين الحماية للمواطنين الليبيين. وعلى أي حال هناك صعوبتان أخريان، فأمامنا عمل كبير. أولا، إذا مشاهدينا نكتفي بهذا القدر من